يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ما شاء الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين ما شاء الله ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ما شاء الله. والأمر يومئذ لله ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ